learningphrases.com more information in the video description to fry an egg لقلّي بيضة لقلّي بيضة بيضة to digest food لهضم الطعام. لهضم <تضحكي> الطعام. لهضم الطعام. to marry a woman. للزواج من امرأة. للزواج من امراه <applause> للزواج من امراه to argue with the teacher للتجادل مع مدرس <applause> للتجادل مع مدرس للتجادل مع مدرس. to dye my hair لصبغ شعري. لصبغ شعري. لصبغ شعري. to clean the bathroom. لتنظيف الحمام لتنظيف الحمام لتنظيف الحمام to maintain equilibrium. للحفاظ على التوازن للحفاظ على التوازن للحفاظ على التوازن to fly to the moon. للطيران الى القمر للطيران الى القمر للطيران الى القمر to answer a question. للإجابة عن سؤال للإجابة عن سؤال للإجابة عن سؤال To reduce unemployment. لتخفيض البطالة. لتخفيض البطالة. لتخفيض البطالة. To send a message. لإرسال رسالة. لارسال رسالة. لإرسال رسالة. لأخذ استراحة. لأخذ استراحة. لأخذ استراحة. to change the world. لتغيير العالم لتغيير العالم لتغيير العالم لطبخ الارز لطبخ الارز لطبخ الارز to order a pizza لطلب البيتزا لطلب البيتزا لطلب البيتزا To miss someone. لافتقاد شخص ما. لافتقاد شخص ما. لافتقاد شخص ما.

للمعاناة من الاكتئاب. للمعاناة من الاكتئاب. للمعاناة من الاكتئاب. To give an advice. لتقديم النصيحه <applause> لتقديم النصيحه لتقديم <applause> النصيحه to fall in love للوقوع في الحب للوقوع في الحب للوقوع في الحب to pacify a region لتهدئه منطقه لتهدئه منطقه لتهدئة منطقة to a song. لتحميل اغنيه لتحميل اغنيه لتحميل اغنيه, لتحميل أغنية To cast a ballot. للإدلاء بصوته في الانتخابات للإدلاء بصوته في الانتخابات للإدلاء بصوته في الانتخابات to walk the dog لتمشية الكلب لتمشية الكلب لتمشية الكلب to apply for a job للتقدم لوظيفه للتقدم لوظيفه <applause> للتقدم لوظيفه to hide in the forest للاختباء في الغابه <applause> للاختباء في الغابه للاختباء في الغابة. To enlarge a photo. لتكبير صورة. لتكبير صورة. لتكبير صورة. to govern a country لحكم البلد لحكم البلد لحكم البلد to imitate someone لتقليد شخص ما لتقليد شخص ما لتقليد شخص ما to avoid problems لتجنب المشاكل لتجنب المشاكل لتجنب المشاكل لسرقه الماسه لسرقه الماسه لسرقه الماسه to lend money. لإقراض المال. لإقراض المال. لإقراض المال. To paint a self-portrait. لرسم صورة ذاتية. لرسم صورة ذاتية لرسم صورة ذاتية to humiliate someone. لإذلال شخص ما لإذلال شخص ما. لإذلال شخص ما. To find an answer to the question. للعثور على إجابة عن السؤال. للعثور على إجابة عن السؤال للعثور على إجابة عن السؤال To do someone a لتقديم خدمة لشخص ما. لتقديم خدمة لشخص ما لتقديم خدمة لشخص ما لارتداء نظارات. لارتداء نظارات. لارتداء نظارات. To rule the world. لحكم العالم. لحكم العالم. لحكم العالم. To describe a person. لوصف شخص ما لوصف شخص ما لوصف شخص ما لتشغيل الكمبيوتر لتشغيل الكمبيوتر لتشغيل الكمبيوتر to grant a loan لمنح قرض لمنح قرض لمنح قرض to banish bad spirits. لإبعاد الأرواح الشريرة لإبعاد الأرواح الشريرة لإبعاد الأرواح الشريرة To explore the world. لاستكشاف العالم. لاستكشاف العالم. لاستكشاف العالم. To address an audience. لمخاطبة الجمهور. لمخاطبه الجمهور لمخاطبه الجمهور to make up your mind لكي تتخذ قرارك لكي تتخذ قرارك لكي تتخذ قرارك to لتحية جار جديد لتحية جار جديد لتحية جار جديد To appear on television. للظهور على شاشة التلفزيون للظهور على شاشة التلفزيون للظهور على شاشة التلفزيون To hold hands. لإمساك اليدين. لإمساك اليدين. لإمساك اليدين. To search a file. للبحث عن ملف. للبحث عن ملف للبحث عن ملف to cut your fingernails لقص اظافرك لقص اظافرك لقص اظافرك forget the password. لنسيان الرقم السري لنسيان الرقم السري لنسيان الرقم السري To forecast the weather. للتنبؤ بحالة الطقس. للتنبؤ بحالة الطقس. للتنبؤ بحالة الطقس. To discover the truth. لاكتشاف الحقيقة. لاكتشاف الحقيقه لاكتشاف الحقيقه to desire someone لرغبه احد ما لرغبه احد ما لرغبة احد ما <applause> لتشم, جيداً. <applause> لتشم جيدا لتشم جيدا لتشم جيدا to construct a bridge لتشييد جسر. لتشييد جسر. لتشييد جسر. to justify something لتبرير شيء ما لتبرير شيء ما to organize a project. لتنظيم مشروع لتنظيم مشروع لتنظيم مشروع. To hurry up. للإسراع. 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 To saddle a horse. لسرج حصان. لسرج حصان. لسرج حصان. To subscribe to a YouTube channel. للاشتراك في قناة يوتيوب. للاشتراك في قناة يوتيوب <applause> للاشتراك في قناة يوتيوب To <applause> لتحمل المخاطرة لتحمل المخاطره لتحمل المخاطره to your room. لتزيين غرفتك لتزيين غرفتك لتزيين غرفتك To bury someone. لدفن شخص ما. لدفن شخص ما. لدفن شخص ما. To build confidence. لبناء الثقة. لبناء الثقة لبناء الثقة to teach German. لتعليم اللغة الألمانية لتعليم اللغة الألمانية لتعليم اللغه الالمانيه to divide a cake into لتقسيم الكعكه الى اجزاء لتقسيم الكعكه الى اجزاء لتقسيم الكعكة إلى أجزاء to pass an exam. للنجاح في امتحان. للنجاح في امتحان للنجاح في امتحان To manage a team. لإدارة فريق. لإدارة فريق. لإدارة فريق. To leave no one behind. لترك لا أحد لخلفك. لترك لا أحد لخلفك لترك لا أحد لخلفك How to encourage someone to eat healthy. كيف تشجع شخصا ما على تناول الطعام الصحي؟ كيف تشجع شخصا ما على تناول الطعام الصحي؟ كيف تشجع شخصا ما على تناول الطعام الصحي؟ to buy a book لشراء كتاب لشراء كتاب لشراء كتاب To explain a joke. لتوضيح مزحة. لتوضيح مزحة. لتوضيح مزحة. للتبرع بالدم. للتبرع بالدم. للتبرع بالدم. to allow someone to do something. للسماح لأحدهم بفعل شيء ما. للسماح لأحدهم بفعل شيء ما. للسماح لأحدهم بفعل شيء ما. to belong to a group lilintima'i ila majmu'a lilintima'i ila majmu'a lilintima'i ila majmu'a to cost a fortune. لتكلف ثروة. لتكلف ثروة. لتكلف ثروة. to break a law. لاختراق قانون. لاختراق قانون لاختراق قانون to win the election. للفوز في الانتخابات للفوز في الانتخابات للفوز في الانتخابات to attract attention لجذب الانتباه لجذب الانتباه لجذب الانتباه To educate oneself. لتثقيف النفس. لتثقيف النفس. لتثقيف النفس. To draw a picture. لرسم صورة. لرسم صورة لرسم صورة to provide an incentive لتوفير حافز لتوفير حافز لتوفير حافز to go crazy. للإصابة بالجنون. للإصابة بالجنون. للإصابة بالجنون. to calculate the profit margin. لحساب هامش الربح. لحساب هامش الربح لحساب هامش الربح to step aside. للتنحي جانبا للتنحي جانبا للتنحي جانبا to help someone. لمساعده صديق لمساعده صديق لمساعده صديق To own a car. لامتلاك سيارة. لامتلاك سيارة. لامتلاك سيارة. To dry the laundry. لتجفيف الغسيل. لتجفيف الغسيل لتجفيف الغسيل to die from coronavirus للموت بسبب فيروس كورونا للموت بسبب فيروس كورونا للموت بسبب فيروس كورونا to remain silent. للبقاء صامتا. للبقاء صامتا. للبقاء صامتا. To waste money. لهدر المال. لهدر المال. لهدر المال. To know nothing. لتعرف لا شيء. لتعرف لا شيء لتعرف لا شيء To fulfill a promise للوفاء بوعد للوفاء بوعد للوفاء بوعد to collect لجمع الطوابع لجمع الطوابع لجمع الطوابع to express an opinion about something. للتعبير عن الرأي حول شيء ما. للتعبير عن الرأي حول شيء ما. للتعبير عن الرأي حول شيء ما. to sing a song. لتغني أغنية. لتغني أغنية. لتغني أغنية. To smell bad. لشم رائحة كريهة. لشم رائحة كريهة لشم رائحة كريهة To write an email لكتابة رسالة إلكترونية لكتابة رسالة الكترونية لكتابة رسالة الكترونية to translate a document. لترجمة وثيقة لترجمة وثيقة لترجمة وثيقه to open the لفتح النافذه لفتح النافذه لفتح النافذه to select an option لتحديد اختيار لتحديد اختيار لتحديد اختيار to boil eggs لسلق البيض لسلق البيض. لسلق البيض. to plead guilty. ليعترف بالذنب. ليعترف بالذنب. to confuse someone with someone else. للارتباك بين شخص ما وشخص آخر. للارتباك بين شخص ما وشخص آخر. للارتباك بين شخص ما وشخص آخر. To ask a question. لطرح سؤال. لطرح سؤال. لطرح سؤال. To throw a stone. لرمي حجر. لرمي حجر لرمي حجر to run a marathon لإطلاق ماراثون لإطلاق ماراثون لإطلاق ماراثون to to للانتقال إلى باريس للانتقال إلى باريس للانتقال إلى باريس to expect the worst. لتوقع الأسوأ. لتوقع الأسوأ. لتوقع الأسوأ. To print a book. لطباعة كتاب. لطباعة كتاب لطباعة كتاب To fall asleep للغرق في النوم للغرق في النوم للغرق في النوم to share a room. لمشاركة غرفه <applause> لمشاركة غرفه <applause> لمشاركة غرفه <applause> to stay alive للبقاء على قيد الحياة للبقاء على قيد الحياة للبقاء على قيد الحياة to kiss a frog لتقبيل ضفدع لتقبيل ضفدع لتقبيل ضفدع to arrest a criminal. للقبض على مجرم للقبض على مجرم للقبض على مجرم to beg for mercy للتسول من اجل الرحمه للتسول من اجل الرحمه للتسول من اجل الرحمه to lose control. لفقدان السيطره لفقدان السيطره لفقدان السيطره To watch a movie. [لمشاهدة فيلم] [لمشاهدة فيلم] [لمشاهدة فيلم] To believe in God. [للإيمان بالله للايمان بالله للايمان بالله to create a file لانشاء ملف لانشاء ملف لانشاء ملف, لإنشاء ملف. to force someone to do something لاجبار احد ما لفعل شيء ما لاجبار احد ما لفعل شيء ما لاجبار احد ما لفعل شيء ما To inspire others. لإلهام الآخرين. لإلهام الآخرين. لإلهام الآخرين. To resolve the problem. لحل المشكلة. لحل المشكلة لحل المشكلة to use a telephone. لاستخدام هاتف لاستخدام هاتف لاستخدام هاتف. To milk a cow. لحلب بقرة. لحلب بقرة. لحلب بقرة. to climb a tree لتسلق شجرة لتسلق شجرة لتسلق شجرة To accept an invitation لقبول دعوة لقبول دعوة. لقبول دعوة. to conduct a survey. لإجراء مسح ميدانية. لإجراء مسح ميدانية. لإجراء مسح ميداني لتعبئة نموذج لتعبئة نموذج لتعبئة نموذج to fight for justice. للمناضلة من أجل العدالة. للمناضلة من أجل العدالة. للمناضلة من أجل العدالة. to keep a secret للحفاظ على سر للحفاظ على سر للحفاظ على سر to plan a wedding للتخطيط لحفل زفاف للتخطيط لحفل زفاف للتخطيط لحفل زفاف to cry like a child للبكاء كالطفل للبكاء كالطفل للبكاء كالطفل to save a life. لإنقاذ حياة لإنقاذ حياة لإنقاذ حياة To ignore a message. لتجاهل رسالة لتجاهل رسالة لتجاهل رسالة to think about something. للتفكير بشيء ما للتفكير بشيء ما للتفكير بشيء ما لتهجئة كلمة لتهجئة كلمة لتهجئة كلمة to yell a name للصراخ باسم ما للصراخ باسم ما للصراخ باسم ما to join a political party. للانضمام إلى حزب سياسي. للانضمام إلى حزب سياسي. للانضمام إلى حزب سياسي. to accompany someone to the airport *لمرافقة شخص ما إلى المطار *لمرافقة شخص ما إلى المطار *لمرافقة شخص ما إلى المطار to foretell the future. للتنبؤ بالمستقبل. للتنبؤ بالمستقبل. للتنبؤ بالمستقبل. to decide to do something. لتقرر القيام بشيء ما. لتقرر القيام بشيء ما لتقرر القيام بشيء ما to fail a test للفشل في اختبار للفشل في اختبار للفشل في اختبار to look forward. للتطلع إلى الأمام للتطلع إلى الأمام للتطلع إلى الأمام to endorse a candidate لتأييد مرشح ما لتأييد مرشح ما لتأييد مرشح ما To impeach a president. Li Azdi Rais. Li Azdi Rais. Li Azdi Rais. To brush teeth. Liton's leaf, the لتنظيف الاسنان لتنظيف الاسنان to seize illegal firearms للاستيلاء على الاسلحه الناريه غير المشروعه للاستيلاء على الاسلحه النارية غير المشروعة للاستيلاء على الاسلحه النارية غير المشروعة to understand the للفهم العقلية للفهم العقليه للفهم العقليه to delete a file or folder. لحث ملف او مجلد لحذف ملف او مجلد لحذف ملف أو مجلد. To approach a dog. للاقتراب من كلب. للاقتراب من كلب. للاقتراب من كلب.

to hurt nobody. لعدم إيذاء أحد. لعدم إيذاء أحد. لعدم إيذاء أحد. to eat an apple. لأكل تفاحة. لأكل تفاحة لأكل تفاحة to play by the rules للتلاعب بالقوانين للتلاعب بالقوانين للتلاعب بالقوانين to envy somebody for something. ليحسد شخصا ما على شيء ما ليحسد شخصا ما على شيء ما ليحسد شخصا ما على شيء ما to welcome someone للترحيب بشخص ما للترحيب بشخص ما للترحيب بشخص ما to earn money. لاكتساب المال. لاكتساب المال. لاكتساب المال. to slam the door. لصفع الباب. لصفع الباب. لصفع الباب. To conclude a contract. لابرام عقد. لابرام عقد. لابرام عقد. To trust a friend. لثقة بصديق. <applause> لثقة بصديق. <applause> لثقة بصديق. To لتحقيق هدف. لتحقيق هدف. لتحقيق هدف. To count to ten. للعد حتى عشرة. للعد حتى عشرة للعد حتى عشرة To gain weight لاكتساب الوزن لاكتساب الوزن لاكتساب الوزن To manage a company. لإدارة شركة. لإدارة شركة. لإدارة شركة. To call an ambulance. لاستدعاء سيارة الإسعاف. لاستدعاء سياره الاسعاف لاستدعاء سياره الاسعاف to act like a child للتصرف كالطفل للتصرف كالطفل للتصرف كالطفل to a topic. لمناقشة موضوع ما لمناقشة موضوع ما لمناقشة موضوع ما To catch a butterfly. Lil Imseki be Farocha. Lil Imseki be Lil Imseki be To complete a task in seven days. لاستكمال مهمه في سبعه ايام لاستكمال مهمه في سبعه ايام لاستكمال مهمه في سبعه ايام to dance with somebody للرقص مع شخص ما للرقص مع شخص ما للرقص مع شخص ما to pollute the air لتلويث الهواء لتلويث الهواء لتلويث الهواء to die young للموت شابا للموت شابا للموت شابا to act like a grown up. للتصرف مثل الكبار بالغ للتصرف مثل الكبار بالغ للتصرف مثل الكبار Bellig to receive the Nobel Prize. Leney Lee Jayzatinople. Leney Lee Jayzatinople. Leney Lee Jayzatinople. to return home للعوده الى المنزل للعوده الى المنزل للعوده الى المنزل to declare war لاعلان الحرب لإعلان الحرب. لإعلان الحرب. to get a second chance. للحصول على فرصة ثانية. للحصول على فرصة ثانية. للحصول على فرصة ثانية. To cooperate with the police. للتعاون مع الشرطة. للتعاون مع الشرطة. للتعاون مع الشرطة. To cross the road ﴿ لقطع الشارع ﴿ لقطع الشارع ﴿ لقطع الشارع ﴿ to kneel down ﴾ للركوع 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 to لمصادره شيء ما لمصادره شيء ما لمصادره شيء ما to sink a boat لاغراق مركب لاغراق مركب لاغراق مركب to quit smoking للإقلاع عن التدخين للاقلاع عن التدخين للاقلاع عن التدخين to meet in person للمقابله شخصيا للمقابله شخصيا للمقابله شخصيا to convince someone to do something ليقناعي احد ما لفعل شيء ما ليقناعي احد ما لفعل شيء ما لإقناع أحد ما لفعل شيء ما لإفراغ كوب لإفراغ كوب لإفراغ كوب للصلاة إلى الله للصلاة إلى الله للصلاة إلى الله لدعوة شخص ما لحضور حفلة لدعوة شخص ما لحضور حفلة. لدعوة شخص ما لحضور حفلة. To agree with someone. للاتفاق مع شخص ما للاتفاق مع شخص ما للاتفاق مع شخص ما to finish first للانتهاء اولا للانتهاء اولا للانتهاء أولا to be late. لتكون متأخرا لتكون متأخرا لتكون متأخرا to obey the law لإطاعة القانون لإطاعة القانون لإطاعة القانون لشرب الشاي لشرب الشاي لشرب الشاي to lift weights لرفع الاثقال لرفع الاثقال لرفع الأثقال To dress like a princess لارتداء الملابس مثل الأميرة لارتداء الملابس مثل الأميرة لارتداء الملابس مثل الاميره to لتحدي شخص ما لتحدي شخص ما لتحدي شخص ما To listen carefully. Lilistimai Bianaya Lilistimai Bianaya Lilistimai Bianaya. To imagine a peaceful world. لتخيل عالم مسالم لتخيل عالم مسالم لتخيل عالم مسالم to guess a person's age. لتخمين عمر شخص ما. لتخمين عمر شخص ما. لتخمين عمر شخص ما. To seize an opportunity. لاغتنام الفرصة. لاغتنام الفرصة لاغتنام الفرصة to, to للتسرع في الحكم للتسرع في الحكم للتسرع في الحكم to walk away. للذهاب بعيدا للذهاب بعيدا للذهاب بعيدا To ignore the consequences. لتجاهل العواقب. لتجاهل العواقب. لتجاهل العواقب. To sell a product. لبيع منتج. لبيع منتج <applause> لبيع منتج to <applause> hug لمعانقة صديق لمعانقة صديق. لمعانقة صديق، to touch her skin. للمس بشرتها للمس بشرتها للمس بشرتها To caress someone. لمعانقة أحد ما لمعانقة أحد ما لمعانقة أحد ما to light a candle. لإشعال شمعة. لإشعال شمعة. لإشعال شمعة. To feel ashamed. لتشعر بالخجل. لتشعر بالخجل <applause> لتشعر بالخجل to withdraw an offer لسحب عرض ما لسحب عرض ما لسحب عرض ما To mark a watershed. لتحديد نقطة رجوع. لتحديد نقطة رجوع. لتحديد نقطة رجوع. to knock on the door للترقي على الباب للترقي على الباب للترقي على الباب to bite someone لعض شخص ما لعض شخص ما لعض شخص ما to carry a gun لحمل مسدس لحمل مسدس

To found a company. لتأسيس شركة. لتأسيس شركة. لتأسيس شركة. To, promise to help. للوعد بالمساعدة. للوعد بالمساعده للوعد بالمساعده to multiply efforts لمضاعفه الجهود لمضاعفه الجهود لمضاعفة الجهود to betray someone. لخيانة شخص ما لخيانة شخص ما لخيانة شخص ما To study all night long للدراسة طوال الليل للدراسة طوال To celebrate a birthday. للاحتفال بعيد الميلاد. للاحتفال بعيد الميلاد. للاحتفال بعيد الميلاد. To attend a meeting. لحضور اجتماع. لحضور اجتماع <applause> لحضور اجتماع to pursue a goal لمتابعه الهدف <applause> لمتابعه الهدف لمتابعة الهدف to satisfy a customer need. لإرضاء حاجات العميل لإرضاء حاجات العميل لإرضاء حاجات العميل لتعليم اللغة الألمانية لتعليم اللغة الألمانية لتعليم اللغة الألمانية to never give up. كي لا تستسلم. كي لا تستسلم. كي لا تستسلم. to offer a cup of coffee. لتقديم فنجان قهوة. لتقديم فنجان قهوة لتقديم فنجان قهوة to kill a fly لقتل ذبابه لقتل ذبابه لقتل ذبابه To arrange a meeting. لترتيب لقاء لترتيب لقاء لترتيب لقاء لاحضار سياره اجره لإحضار سيارة أجرة لإحضار سيارة أجرة to exclude someone from a group لاستبعاد شخص ما من مجموعة لاستبعاد شخص ما من مجموعه لاستبعاد شخص ما من مجموعه to attack someone لمهاجمه شخص ما لمهاجمة شخص ما. <applause> لمهاجمة شخص ما to shake hands الأيدي لمصافحه الايدي to apologize to someone for something للاعتذار لشخص ما عن شيء ما للاعتذار لشخص ما عن شيء ما للاعتذار لشخص ما عن شيء ما to water لري النباتات لري النباتات لري النباتات للاعتراف بخطأ للاعتراف بخطأ للاعتراف بخطأ to a لحماية شاهد ما لحماية شاهد ما لحماية شاهد ما to begin to understand للبدء بالفهم للبدء بالفهم للبدء بالفهم. To copy a file. لنسخ ملف لنسخ ملف لنسخ ملف to لمقاومه الاغراء <applause> لمقاومه الاغراء <applause> لمقاومه الاغراء to have a ليكون لديك صداع ليكون لديك صداع ليكون لديك صداع To renounce violence. لنبذ العنف. لنبذ العنف. لنبذ العنف to board a plane. للصعود على متن طائرة للصعود على متن طائرة للصعود على متن طائرة to practice daily للتدرب يوميا للتدرب to pull the plug لسحب <tomcession> القابس <comienne> لسحب القابس لسحب القابس to identify the suspect للتعرف على المشتبه به للتعرف <applause> على المشتبه به للتعرف على المشتبه به to للاحتواء على الجلوتين للاحتواء على الجلوتين للاحتواء على الجلوتين To pause the music. لإيقاف الموسيقى. لإيقاف الموسيقى. لإيقاف الموسيقى. To scan your passport. لمسح جواز سفرك. لمسح جواز سفرك لمسح جواز سفرك to choose an option. لاختيار احد الخيارات لاختيار احد الخيارات لاختيار أحد الخيارات to someone. لتسامح أحدا ما لتسامح أحدا ما لتسامح أحدا ما to support parents لدعم الوالدين لدعم الوالدين لدعم الوالدين to conduct an orchestra لقياده اوركسترا لقيادة أوركسترا <applause> لقيادة أوركسترا to transfer a file لنقل ملف لنقل ملف لنقل ملف To rob a bank. للسطو على بنك. للسطو على بنك. للسطو على بنك. to applaud someone. لتحية شخص ما. لتحية شخص ما. لتحية شخص ما. To a ليصبح محامياً. ليصبح محاميا. ليصبح محاميا. to repair a car. لإصلاح السيارة. لإصلاح السيارة. لإصلاح السيارة To close the door. لإغلاق الباب. لإغلاق الباب. لإغلاق الباب. to talk about something. للحديث عن شيء ما للحديث عن شيء ما للحديث عن شيء ما to announce a new product. للاعلان عن منتج جديد للإعلان عن منتج جديد. للإعلان عن منتج جديد. To admire someone. لإبداء الإعجاب بأحد ما. لإبداء الإعجاب بأحد ما لإبداء الإعجاب بأحد ما to harm no one لإيذاء لا أحد لإيذاء لا أحد لإيذائي لا أحد To form a government. لتشكيل حكومة. لتشكيل حكومة. لتشكيل حكومة. To cause trouble. للتسبب بمشكلة. للتسبب بمشكلة. للتسبب بمشكلة. To feed an animal. لإطعام حيوان. لإطعام حيوان. لإطعام حيوان. to dig a hole in the ground. لحفر حفرة في الأرض. لحفر حفرة في الأرض. لحفر حفرة في الأرض. to the لقمع الشعب. لقمع الشعب. لقمع الشعب. to tell a lie. لرواية كذبة. لرواية كذبة. لرواية كذبة. To enjoy the moment. للاستمتاع باللحظة. للاستمتاع باللحظه للاستمتاع باللحظه to survive an earthquake للنجاه من زلزال للنجاه من زلزال للنجاة من زلزال To respect other religions. لاحترام ديانات الآخرين. لاحترام ديانات الآخرين. لاحترام ديانات الآخرين To repeat the sentence لتكرار الجملة لتكرار الجملة لتكرار الجمله To insult someone. لإهانة شخص ما لإهانة شخص ما. لإهانة شخص ما. لإهانة بناء المدينة. لإعادة بناء المدينة لإعادة بناء المدينة to read a letter لقراءة رسالة لقراءة رسالة لقراءة رسالة to لتدمير شيء ما لتدمير شيء ما لتدمير شيء ما To travel abroad. Les Safari Herigen Les Safari Herigen To deny a request. Lerof de لرفض طلب لرفض طلب to live in Berlin. للعيش في برلين للعيش في برلين للعيش في برلين to upset someone. لإزعاج شخص ما لإزعاج شخص ما لإزعاج شخص ما لإضافة بعض السكر لاضافه بعض السكر لاضافه بعض السكر to reach the goal للوصول الى الهدف للوصول الى الهدف للوصول الى الهدف to free a لتحرير رهينه لتحرير رهينه لتحرير رهينه to acquire knowledge. لاكتساب المعرفة. لاكتساب المعرفة. لاكتساب المعرفة. to work in a factory. للعمل في مصنع. للعمل في مصنع <applause> للعمل في مصنع to <applause> للصراخ في الميكروفون <applause> للصراخ في الميكروفون للصراخ في المايكروفون to take piano لأخذ دروس العزف على البيانو لأخذ دروس العزف على البيانو لأخذ دروس العزف على البيانو to a fee. لتقاضي رسوم لتقاضي رسوم لتقاضي رسوم

من بلد اخر لاستيراد بضائع من بلد اخر لاستيراد بضائع من بلد اخر to measure pressure لقياس ضغط الدم لقياس ضغط الدم لقياس ضغط الدم to depend on something للاعتماد على شيء ما للاعتماد على شيء ما للاعتماد على شيء ما to drive a car لقياده سياره لقياده سياره لقيادة سيارة. To follow your heart. لاتباع قلبك. <applause> لاتباع قلبك. <applause> لاتباع قلبك. to beat someone up. لضرب شخص ما. لضرب شخص ما. لضرب شخص ما. To confess a للاعتراف بارتكاب جريمة. للاعتراف بارتكاب جريمه للاعتراف بارتكاب جريمه to speak a للتحدث بلغه ما